بسم الله الرحمن الرحيم. غزة والملحمة الكبرى. قال النبي الكريم العدنان: وإن أفضل رباطكم عسقلان. هو حديث لا يختلف عليه اثنان، فأخبر فلانة وفلان أن موعدنا في عسقلان، إذا حمى الوطيس واشتعلت النيران. فلا تصدموا إخوانكم بالخذلان، فمن تولى فقد ارتكب كبيرة وليس بكسلان. فمن تولى فقد ارتكب كبيرة وليس بكسلان. حرروا القدس ولا تنسوا الجولان. فالعدو قد كتب في الإعلان أن حدود وطنه في كل البلدان. فحديث أفضل رباطكم عسقلان لا تهملوه فلا يقبل النسيان. هبوا لنصرة إخوانكم، كونوا معهم في الميدان. فالتنديد والاحتجاجات لا يكفيان، لا يؤثر في العدو بل تطمئنه في الاستمرار بالطغيان. التنديد والاحتجاج يسعد الشيطان، فالنار لا تنطفئ بإشارة بالبنان. والعدو يقتل الصبيان ويهدم البنيان. فليس من في الميدان كمن يهتف باللسان. فالشجاع ليس كالجبان، هكذا قال الرحمن في القرآن. فالمجاهد والقاعد لا يستويان. إخوانكم جوعى جرحى ليسوا في أمان. هبوا كالجراد مسلحين بالإيمان. فعسقلان هي مقدمة ملحمة آخر الزمان. فإما نصر أو شهادة تضمن لكم الجنان. بسم الله الرحمن الرحيم. غزة والملحمة الكبرى. قال النبي الكريم العدنان: وإن أفضل رباطكم عسقلان. هو حديث